Salam alaikum. نشوفوا l'exercice 17. Alors, on a un générateur de tension U branché avec un réseau de résistance. Donc, هنايا ما عطاوناش les valeurs تاع les résistances يعني en fonction de R. هنا R 2R R 2R R 2R. Voilà. Donc, les points A, le point B, le point C, le point D et le point M. عندي هنايا 5 points. La première question, calculer la résistance équivalente à tout le réseau vu entre les points A et M. Et maintenant, on a la résistance équivalente de ce que je sélectionné. Donc, le point A et M. M est le point. Voilà. Donc, جاوب على السؤال. Donc, السؤال الأول دي la résistance يعني à droite تاع les deux points A et M. شنو غادي تساوي؟ دونك هنايا عندي la résistance R راهي اون سيري مع هاد la résistance R يعني ما بين C و D وما بين D و M هاد لي دو ريزيستانس هادو راهم اون سيري. ليكيفالون ديالهم شنو غادي يكون؟ غادي يكون اون باراليل مع هاد دو زار هادي. كذلك ليكيفالون ديال هاد الشيء غادي يرجع اون سيري مع هاد الار وليكيفالون عاود ديال هادشي اللي مسيليكسيوني غادي يرجع اون باراليل لو تو يرجع اون سيري مع ار. دونك نديروها. دونك عندي الاول ار بلس ار. شنو هي ار بلس ار؟ هي هاد لي دو ريزيستانس. لي دو ريزيستانس كوم كوا راهم اون سيري. كي دايرين هاد بزوج بيهم اون باراليل مع هاد الزوج ار. دونك هاد الشيء اللي هنايا اون باراليل مع زوج ار. هاد الشيء كامل يعني هاد الشيء اللي مسيليكسيوني غادي يكون اون سيري مع هاد الار. دونك بلس ار. كذلك لو تو يعني هاد الشيء كامل اللي مسيليكسيوني غادي يكون باراليل مع هاد الزوج ار. هذا باراليل مع زوج ار. دائما لو تو هاد الشيء كامل غادي يولي اون سيري مع هاد الار. دونك بلس ار. دونك عندي R plus R en parallèle avec 2R, le tout plus R en parallèle avec 2R, le tout plus R. Donc, je vais ترجع لنا la résistance ما بين le point A et M. Donc, هنايا شنو غادي تكون؟ عندي هنايا 2R. لاحظوا معايا 2R ترجع parallèle مع من؟ عندي 2R en parallèle مع 2R plus R. Donc هاد 2R en parallèle مع 2R شنو كتعطي؟ كتعطيك 2R sur 2 حيت دو ريزيستانس ايغو en parallèle l'équivalent هي وحده فيهم ديفيزي sur 2. دونك عندي 2R parallèle avec 2R l'équivalent هي 2R sur 2 اللي غادي تعطيني R. R مع هاد الار هادي غادي تولي لي 2 زار. هاد 2 زار باراليل مع هاد 2 زار. 2 زار باراليل مع 2 زار تعطي ار. هاد الار بلس هاد هنايا الار شنو غادي تعطيني 2 زار. دونك ليكيفالون هو لا ريزيستانس ار ا ام غادي تكون هي هي 2 زار. 2 زار. فوالا. دابا شنو قالوا لنا؟ قال لك la deuxième question calculer les tensions UBM, la tension au borne les points BM, la tension UCM et la tension UDM. Donc غادي نستعملوا هنايا diviseur de tension. alors باش نستعملوا لي ديفيزور دو طونسيون صحدوا راسنا في دوك لي ريزيستانس اللي خصهم يكونوا اون سيري حيت لا باز تاع الديفيزور دو طونسيون هما لي ريزيستانس اون سيري. دونك غادي نحاول نموديفي في يعني في لا جيومتري تاع المونتاج
باش يبان لنا البرانسيب ديال ديفيزور دو طونسيون. دونك غادي ناخدو المونتاج. شنو رانا باغيين ديتيرمينيو هاد لي طونسيون هادو. يو بي ام هو هذا، كاين هاد لا طونسيون وكاين هاد لا طونسيون وكاين هاد لا طونسيون. دونك هذا لا طونسيون يو بي ام، لا طونسيون يو سي ام et la tension U D1. دابا غادي ناخذ لو بوين، عندي لو بوين A. alors لو بوين A شنو كتهبط منها لا ريزيستونس R. هاد لا ريزيستونس R. alors فين غادي نوصلوا عند لو بوين B. غادي نوصلوا هنايا عند لو بوين B. ها لا. alors من لو بوين B كتهبط 2 زير وكتهبط R. دونك هنايا كتهبط لا ريزيستونس 2 زير وكتهبط لا ريزيستونس R. بالنسبه لا ريزيستونس R غادي نمشي موراها كاينه لو بوين سي. لو بوين سي هابطه منها 2 زير وهبطه منها R هاد الشكل. مور هاد الار كاينه لو بوين دي. هاد لو بوين دي وكاينه هاد لا ريزيستونس R. فوالا. ابري مور هاد لا ريزيستونس R كاينه لو بوين M. كاينه هنايا عندي لو بوين M. الو بالنسبه لهاد 2 زير يعني اللي جايه من مور السي ديريكتومون مشات للام هكذا. كذلك هاد 2 زير اللي جايه من بي ديريكتومون مشات للام هكذا. واضح. بالنسبه لي طونسيون اللي راني كنقلب عليهم لا طونسيون يو بي ام فين هو يو بي ام هو هاد لا طونسيون. هذا هو لا طونسيون يو بي ام اللي راني كنقلب عليه. كذلك راني نقلب على لا طونسيون يو سي ام اللي اوبور ديال 2 زير. دونك يو سي ام هاد لا طونسيون هو هذا. نقلب على هاد لا طونسيون. سي بون يو سي ام وراني كنقلب على لا طونسيون يو دي ام فين هو هذا. voilà tension UDM. c'est bon. دابا نبداو بلا طونسيون UBM. alors باش غادي نجاوب على طونسيون UBM خصني نشوف لي ريزيستونس اللي راهم اون سيري باش ابليكي ديفيزور دو طونسيون. نمثلو حتى هاد لا طونسيون U. لا طونسيون U شنو هو UAM. دونك نمثلوه حتى هو. دونك لا طونسيون هذا شنو هذا هو لا طونسيون يو ا ام اللي هو لا طونسيون يو. هو لا طونسيون يو. غادي نحاولوا نكوبيو هذا الشيء باش نديروه في باج واحده اخرى. دابا شنو راني باغي لا طونسيون
يو بي ام. الوغ شنو كيساوي يو بي ام؟ كيساوي هاد لا ريزيستونس هادي اللي راهي كاينه هنايا هادي ملتيبلي فوا لا طونسيون الكبير اللي هو لا طونسيون يو ديفيزي على هاد لا ريزيستونس بلس ار اللي هي لا ريزيستونس ايكيفالونت اللي حسبناها في السؤال الاول ما بين الا والام. الوغ هاد لا ريزيستونس هادي اللي راهي سيليكسيوني شنو هي؟ هاد لا ريزيستونس يعني ما بين بي والام، حيت حنا شفنا لا ريزيستونس ما بين الا والام شنو كانت؟ نعاودو نشوفوها. شفنا لا ريزيستونس يعني السؤال الاول كنا شفنا لا ريزيستونس ما بين الا والام. الوغ هي هاد لا ريزيستونس كامله شنو لقيناها؟ لقيناها هي 2 ار. دابا غادي نشوف لا ريزيستونس ما بين بي والام. فوالا غادي نشوفو لا ريزيستونس ما بين بي والام. فوالا دونك لا ريزيستونس ما بين بي والام ايغال. الوغ شنو تساوي؟ كتساوي عندي هاد الزوج اون سيري اون باراليل مع هاد 2 ار اون سيري مع هاد الار اون باراليل مع 2 ار. نعاود عندي هادو زوج بيهم اون سيري بزوج بيهم راهم اون باراليل مع هاد 2 ار. هاد الشي كامل اللي مسيليكسيوني راه اون سيري مع هاد الار. دونك هاد الشي وفي الاخر غادي تولي لي هاد الشي كامل هنايا اون باراليل مع هاد 2 ار. دونك نكتبوها. دونك عندي ار بلس عندي ار بلس ار اون باراليل مع 2 ار يعني ار بلس ار اون باراليل مع 2 ار لو تو اون سيري مع ار لو تو اون سيري مع ار هاد الار هادي كذلك لو تو اون باراليل مع 2 ار. دونك يعني هاد الشي كامل اون باراليل مع 2 ار. دونك هاد الشي شنو غادي يعطينا الا حسبناه؟ عندي هاد الار وهاد الار كتعطي 2 ار اون باراليل مع هاد 2 ار غادي تعطي الار حيت 2 ار اون باراليل مع 2 ار تعطي 2 ار على زوج زائد هاد الار هادي هنايا غادي تعطي 2 ار اون باراليل مع هاد 2 ار غادي تعطي الار. دونك لا ريزيستونس ار بي ام ما هي الا ار ما هي الا لا ريزيستونس ار. دونك الا جينا نابليكيو ديفيزور دو طونسيون يو بي ام شنو غادي نديرو؟ يو بي ام كيساوي هاد لا ريزيستونس كامله لا ريزيستونس ار بي ام مضروبه في لا طونسيون الكبير اللي هو يو ديفيزي على هاد لا ريزيستونس ار بي ام بلس ار حيت دابا الار راهي اون سيري مع هاد الشي كامل. دونك شنو غادي نديرو؟ ار بي ام multiplié fois la tension U sur RBM plus R. شنو غادي تعطينا؟ RBM لقيناها هي R fois U divisé على RBM R plus R. دونك تعطيني R على 2 R شنو غادي تولي؟ هي U على زوج. سي بون؟ غادي تولي لنا UBM هو لا طونسيون U divisé sur 2. فوالا هو لا طونسيون UBM. سي بون. دابا غادي نشوفو لا طونسيون UCM. هاد لا طونسيون هاد لا طونسيون UCM واضح؟ الوغ غادي نديرو باج اخرى نكوبيو هذاك الريزو اللي كنا خدامين عليه. فوالا شنو قلنا رانا باغيين دابا؟ رانا باغيين لا طونسيون UCM. هاد لا طونسيون UCM شنو كيخصني؟ حتى هو غادي نابليكي ديفيزور غادي نشوف هاد لا ريزيستونس RCM يعني هاد الشيء اللي بان لكم هنايا مسيليكسيوني هاد لا ريزيستونس RCM راهي اون سيري مع من؟ اون سيري مع هاد الار. واضح؟ هاد الار راهي اون سيري مع هاد RCM ولا طونسيون الكبيره هي لا طونسيون UBM هي اللي يلا حددتها يلا دابا. دونك شنو غادي ديرو ديفيزور دو طونسيون؟ غادي يكون فيه
لا طونسيون UCM. علاش نقول لكم ديفيزور دو طونسيون مهم بزاف. UCM غادي تساوي هاد لا طونسيون هاد لا ريزيستونس اللي هي RCM يعني لا ريزيستونس في اونتر لي بوين C et M ملتيبليي فوا لا طونسيون الكبير. شنو هو لا طونسيون الكبير؟ انا هاد لا ريزيستونس RCM راني خديتها اون سيري مع R، وبالتالي لا طونسيون الكبير اللي راني نهضر عليه بالقنت لقنت هو هاد لا طونسيون، يعني هو UBM، يعني هو لا طونسيون ما بين لو بوين B et لو بوين M. دونك RCM فوا شنو؟ فوا UBM divisé sur RCM plus R. C'est bon? Divisé plus RCM, هاد la résistance, plus هاد R اللي راهي اونسيلي معاه. دابا نحسبوا RCM شنو غتعطينا؟ RCM égal RCM كتساوي هاد RCM كتساوي هاد الزوج اون سيري، هاد الار زائد ار اون باراليل مع هاد الزوج ار. واضح؟ دونك هنا غتعطيني ار بلس ار الكل اون باراليل افيك دو زر. دونك هادي تعطي دو زر اون باراليل مع دو زر. شنو غادي تعطيك ار. دونك لا ريزيستونس ار سي ام ما هي الا لا ريزيستونس ار، وبالتالي يو سي ام ايغال غادي يكون ار فوا يو بي ام sur R plus R. واضح؟ دونك UCM شنو غادي تكون عندي؟ UCM غادي يكون هو UBM sur 2. واضح؟ اور انا UBM شنو كيساوي؟ كنا حسبنا UBM قبل. اتونسيون UBM حسبناه. شحال كيساوي UBM هو U sur 2. UBM هو لا طونسيون U sur 2. دونك غادي ترجع ليه هنايا U sur 2 divisé sur 2. donc شحال هي U sur 4 يعني زوج على بويسونس زوج اللي هي U sur 4. واضح؟ دونك هذا كان بالنسبة لا طونسيون UCM. الوغ نشوفو لا طونسيون UDM غادي نديروها في ريزو يعني في باج وحدة أخرى. دونك ها هو الريزو ديالنا. دابا شنو راني نقلب على لا طونسيون UDM. فين هو هاد لا طونسيون. هاد لا طونسيون UDM راه او بورن ديال لا ريزيستونس R اللي راهي اون سيري افيك R، وبالتالي الا عرفت لا طونسيون ما بين السي والام نابليكي الديفيزور، وديجا السي والام هو اللي حددناه يلاه دابا. دونك UDM شنو غادي يساوي لك هاد الار مضروبه في لا طونسيون الكبيره سور هاد الار بلس هاد الار. فوالا دونك هنايا تعطيني R فوا UCM divisé sur R plus R. شنو غادي ترجع لك؟ هذه ترجع لك UDM ترجع لك هي UCM على زوج. وانا حسبت UCM شحال كنا لقيناها؟ UCM يلا لقيناها U sur 4 يعني U sur 2 puissance 2. واضح؟ دونك شنو غادي تولي لنا؟ UDM ايغال U على زوج أس زوج اللي هادي نتاع UCM sur 2. دونك ترجع لي هنايا UDM شنو كتساوي؟ U sur 8 اللي هي U sur 2 على بويسونس 3. شنو كتفهموا؟ إلا روماركيتو شنو رانا كنديرو نرجع ليكزارسيس. لاحظوا معايا هنايا شنو لقينا عندي لا طونسيون U بي ام شحال لقينا فيها؟ U بي ام لقينا فيها U sur 2 على بويسونس 1. U سي ام شنو لقينا فيها؟ U sur 2 على بويسونس 2 يعني U sur 4. U دي ام شنو لقينا فيها U sur 2 à la puissance 3 يعني U sur 8. سي بون. الوغ هنايا تقدر تمشي الريزو ديالك يمشي حتى لما لا نهايه، يعني نقدروا حنايا كاع نزيدو واحد ديرو دو زار هنايا. الا درنا لاحظوا معايا الا ردينا هاد لا ريزيستونس رديناها دو زار وزدت هنايا ار
وزدت هنايا واحد الار اخرى. تقدر تبرهنها بالريكورونس يعني بالترجع كاع الا بغيت نتايا. هاد لا طونسيون شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو او سور 2 على بويسونس 4 يعني او سور 16 يعني هاد لا طونسيون اللي كان في الاول مقسوم هنايا لا طونسيون اللي كان في الاول مقسوم على زوج هي زوج اس واحد. هنا لا طونسيون مقسوم على 4 يعني زوج اس زوج. هنا لا طونسيون او مقسوم على 8 يعني زوج اس 3. هنا لا طونسيون غادي يكون مقسوم على 16 هي زوج اس 4. متفقين؟ الا بغيت تزيد ريزو اخر يعني ترجع هاد الريزيستونس ترجعها 2 زار. هاد لا ريزيستونس هادي قلنا شنو عندنا هنايا؟ عندنا هاد لا طونسيون هو غادي يرجع لنا هو او سور 16 يعني زوج على بويسونس 4. قلنا الا درنا هنايا 2 زار وزدت ار اخرى عاود وهنايا ار اخرى هكذا. دونك هنا لا طونسيون اللي غادي يكون هاد لا طونسيون شنو غادي يساوي؟ غادي يساوي او سور 2 على بويسونس 5 اللي هي او على 32. واضح؟ دونك هكا راه غادي الريزو يعني الا مشينا لما لا نهايه غادي تكون هنايا في لافا غادي تكون عندك يعني اخر مقاومه اللي غادي تجيك يعني التاليه كاع غادي يكون فيها هاد لا طونسيون او اللي عندك في الاول وعلى من تقسم غادي تقسم على من على او غادي تقسم على زوج على بويسونس ان. واضح؟ يعني هذاك لا طونسيون التالي غادي يولي او على 2 على بويسونس ان. دونك هذا كان ليكزارسيس نيميرو 17. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.